ابو عبيس. يابا شو نسوي موقفين هسه؟ لا خلونا نعبر. ايه. ولا بلغونا الصبح حتى ما نرجع. وهسه محصورين. لا هيك. ايش قالوا لكم؟ يقولون لنا 6 العصر. والبارحه مو جو السيارات من 6 العصر، ايش قالوا لهم؟ قالوا لهم بالنهار. بالنهار، وجيت اليوم بالنهار. قالوا بالليل. وشنو النتيجة؟ والله ما ادري. النتيجة العرف جاي يعبر. ايه؟ عنده عرف يعبر، وما عنده عرف الا الله ضال نايم. على وبالتالي هاي وين؟ عرفنا السالفة. مكان طريق دل العباس مو؟ طريق دل العباس مدخل بالرقه ناحية السلام، بالعنبقيه. بالعنبقيه بناحيه السلام. ايه. هاي السيطرة، وشوف الاولاد شلون موقفينهم. اللي عنده عرف يعبر، والما عنده عرف الا الله واقف. هاي السيارات كلها موقفينها. هاي اللي يجي منا يعبر. ينادون على السيارات تعبر. يخابرون الضباط يعبرونهم، العرف يعبر. والما عنده عرف ضال واقف.